ازاي تفك شفرة صناع السوق وتعرف تحركاتهم قبل ما تحصل. سر الكيان الواحد او اللاعب المركزي هيكشف لك اللعبة بالكامل. هنتكلم عن محور الكيان الواحد بتفاصيله كالتالي. هشرح مفهوم الكيان الواحد في نظرية ريتشارد وايكوف، وإزاي بيعتبر شخصية تحليلية افتراضية بتأثر على حركة السوق. كمان هنتكلم عن ارتباطه بمصطلحات زي الحيتان وصناع السوق، وأخيرا ليه المفهوم ده مهم في فهم الأسواق المالية. هشرح مفهوم الكيان الواحد اللي بيتحكم في الأسواق المالية، وإزاي ممكن يكافئك لو فهمت طريقته أو يستنزف أموالك لو ما فهمتهوش. وهشرح إزاي الفكرة دي مش بتركز على التمييز بين الحركات الحقيقية والمصطنع، لكن بتعتمد على فهم أنماط السوق وتحليل موقع الكيان المركزي. كمان هنتكلم عن الهدف الأساسي، وهو التنبؤ بالاتجاهات المستقبلية واتخاذ القرارات المناسبة. خصائص وسلوكيات صناع السوق. أول حاجة التخطيط الاستراتيجي لصناع السوق. تاني حاجة بناء المراكز بشكل تدريجي. خلق السيولة لجذب انتباه صغار المستثمرين. التحكم في ديناميكيات السوق. الاستفادة من ردود فعل صغار المستثمرين. إدارة المخاطر والإغلاق المنظم للمراكز. قدرات وتأثير الكيان الواحد. هشرح سيطرة الكيان الواحد على السوق وإزاي بيتحكم في الأسعار، سواء من خلال شراء كميات كبيرة من الأصول لرفع الأسعار أو البيع بعد الوصول للمستوى المطلوب. الأهمية التحليلية لمفهوم الكيان الواحد. هشرح دور ريتشارد وايكوف في تقديم مفهوم الكيان الواحد كأداة تحليلية، وهشرح إزاي بيساعد المتداولين على فهم حركة الأسعار في الأسواق المالية. كمان هنتكلم عن أهمية فهم القوى المؤثرة في السوق عشان يكون عند المتداولين ميزة استراتيجية. القوى المهيمنة في سوق الكريبتو. هشرح مين هم القوى المهيمنة في سوق الكريبتو وإزاي بيأثروا على السوق. كمان هشرح إزاي نقدر نرصد تحركاتهم علشان نستفيد منها في التداول. هشرح إزاي نقدر نستفيد من مفهوم الكيان الواحد في التداول، وده عن طريق تحليل سلوك الأصل بشكل يومي ومراقبة تحركات رؤوس الأموال الكبيرة. كمان هنتكلم عن تحديد أنماط التداول المتكررة واكتشاف الفرص بدري علشان في النهاية نقدر نحدد الاتجاه المحتمل للسوق. في ناس كتير فاكرة إن السوق شوية أرقام بتتحرك فوق وتحت وعبارة عن لعبة حظ، لكن لا، الكلام ده مش حقيقي. جورج سوروس بيقول السوق مش لعبة حظ، بل مسرحية متقنة بيديرها لاعب واحد، ولما تتعلم ازاي تقرأ إشاراته فرص الربح هتبقى في متناول ايدك. هنا بيديك فكرة انك مش مجرد متفرج، لكن ممكن تبقى جزء من المعادلة لو عرفت تقرأ قواعد اللعبة. راجع كلام وايكوف اللي بيقول السوق شغال بتجهيزات مسبقة، ودورك انك تكتشفها مش انك تتنبأ بيها. الموضوع أشبه بلعبة شطرنج ما فيهاش عشوائية، بل خطوات مرتبة. كمان لازم تتعامل مع السوق كأنك بتحل لغز، فاهم علاقات العرض والطلب. وقتها هتقدر تلاقي إشارات واضحة تساعدك في قراراتك، ولو ركزت وتعلمت فرصك مش مجرد احتمالات، هي قرارات محسوبة. مفهوم الكيان الواحد أو اللاعب المركزي هو المفتاح لفهم نظرية وايكوف.
مفهوم الكيان الواحد يا جماعة هو من المفاهيم الأساسية في نظرية ريتشارد وايكوف لتحليل الأسواق المالية. وايكوف اللي هو واحد من كبار المفكرين في مجال التداول قدم لنا فكرة عبقرية بتساعدنا نفهم اللعبة الحقيقية اللي بتحصل في السوق. طيب بس ايه الموضوع برضو؟ ببساطة الكيان الواحد هو شخصية افتراضية تخيلية بتلعب دور المحرك الرئيسي للسوق. تقدر تتخيله زي الحوت الضخم اللي بينزل وسط البحر يحرك المياه. السمك كله بيتأثر بيه سواء كان صغير أو كبير. الكيان ده على حسب وايكوف بيتصرف وكأن السوق بالكامل تحت سيطرته. هو اللي بيشتري، هو اللي بيبيع، هو اللي بيحدد اتجاه السعر، وهو اللي بيخلي المتداول العادي يخسر أو يكسب. لو فكرت فيه هتلاقي إن مفهوم الكيان الواحد بيتطابق مع مصطلحات تانية بنسمعها كتير زي الحيتان، القوى المهيمنة، صناع السوق، أو حتى الرجل المركب. دي كلها أسماء بتوصف نفس النوعية من اللاعبين اللي عندهم موارد ضخمة وقدرة مبهرة على التأثير في السوق. طيب ليه المفهوم ده مهم؟ طبعا لأنه بيخليك تشوف الصورة الكبيرة بدل ما تقعد تركز على شوية تفاصيل صغيرة في السوق. بتبدأ تفكر مين اللي بيحرك المشهد كله. أكيد طبعا الكيان الواحد. فالكيان الواحد بيعمل على كسب ثقة المتداولين في خطوة وسحبهم في الفخ في الخطوة التانية. كمان هو اللي بيخلق انطباع إن السوق بيتحرك كأنه عشوائي، لكنه في الحقيقة منظم بشكل عبقري. وانت كمتداول لما تفهم إن في كيان واحد بيحرك السوق بتبدأ تتبع خطوات بدل ما تكون ضحية ليه. بتبدأ تراقب الأفعال بتاعته، امتى بيجمع، امتى بيصرف. وده بيخليك تتعلم تكون جزء من اللعبة بدل ما تكون مجرد علامة في الدفتر.